السلام عليكم ورحمة الله، حياكم مولاي يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. أهلا بكم أحمد صالح وبلقاء جديد بصناعة المحتوى الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير. لقاء اليوم موجه لكل حد يوتيوبر وعنده قناة يوتيوب وبينزل مواضيع وحابب يعمل افتتاحات لهذه المواضيع بانتقالات جدا جميلة وألوان رائعة، وعرض للوجو وعرض لاسم القناة، عرض لعنوان الموضوع، دعوة للاشتراك، دعوة للتفاعل، بأشياء جدا جميلة. حضر لكم إياها كليتها بلقائنا لهذا اليوم. فضلا وحبا وتكرما من حضراتكم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناة حكاية شغف بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من حكاية شغف كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا الممتع لهذا اليوم. اهلا بكم احبابي مره ثانيه. مثل ما شايفين الان في جهاز الكمبيوتر وفي عندنا مجموعه من الملفات رح نبدا بشرحها واحده واحده لحضراتكم. طبعا انت رح تقوم بتحميل هذا الملف المضغوط برابط مباشر بوصف هذا الفيديو مباشره، ورح تقوم بفك الضغط من خلال نقل مفتاح الماوس الايمن عليه ونتوجه الى Extract to YouTube Openers Back. بينشأ عندي هذا المجلد، رح ندخل مع بعض على هذا المجلد ورح نشوف الاشياء يلي نحن محتاجينها. في عندي عناصر جميله اليوم رح نستخدمها. اول شيء في عندي عناصر الموشن جرافيك تمبليت، هذه هي اللي رح نضيفها الى البرنامج. ايضا في عندي لينكس اللي هي عبارة عن روابط لتحميل ماتريال اللي هي الفيديوهات المستخدمة وأنواع الخطوط المستخدمة. يعني أنت رح تفوت إلى هذا المجلد ومنفوت إلى الفونت لينك وبنشوف أن هذه عبارة عن روابط لتحميل الخطوط المستخدمة إذا كنت رح تستخدم اللغة الإنجليزية. وأيضا إذا حبيت تحمل هذه الفيديوهات تتدرب عليها وتعمل معاينات عليها، هذه الفيديوهات كلها موجودة روابطها من موقع البيكسلز بهذا المستند، فيك تأخذ الرابط وتحمل هذه الفيديوهات مباشرة. أنا رح أضم لكم إن شاء الله تعالى أنواع الخطوط المستخدمة. فعندي هذا الخط الأول بنفوت عليه وبجي بحدد كل أنواع الخطوط أو ملفات الخطوط، أنقر باليمين وبتوجه إلى الانستول عشان نعمل تثبيت لأنواع الخطوط على جهاز الكمبيوتر. نفس الشيء في المجلد الآخر كمان عندي نفس المبدأ، عندي هذا خط وعندي بهذا المجلد مجموعة خطوط أقوم بتثبيتها كلها إلى جهاز الكمبيوتر، ومن ثم نبدأ بإنشاء مشروعنا على برنامج أدوبي بريمير. بعد ما شغلنا برنامج أدوبي بريمير رح نبدأ بإضافة الماتريال أو المواد أو العناصر المكونة للفيديو رح نشتغل عليه. أفترض رح أستخدم وليكن على سبيل المثال عندي هذا الفيديو، خلني أسحبه إلى مكان إدراج العناصر وبسحبه على التايم لاين لحتى يتم إنشاء سيكونس له بهذا الشكل تماما. نتوجه إلى قائمة الويندو، نتوجه إلى تفعيل الاسنشال جرافيكس، برجع إلى المجلد اللي كنا شغالين عليه ومنفوت إلى بريمير برو تمبليت، منفوت عليه بنشوف عناصر اللي راح نقوم بإضافتها إلى البرنامج اللي هي عبارة عن موشن جرافيك تمبليت. أقوم بتحديدها كاملة والنقر والسحب والإسقاط وين في مكان أو في نافذة إضافة العناصر في الاسنشال جرافيكس. بعد ما نقوم بالإضافة راح ننزل ونبحث عنها، طبعا هي بحرف الأو تبدأ بأوبنر، راح ننزل وندور عليها، راح أشوف عندي هذه العناصر الجميلة. تمام، هذه عناصر قمنا بإضافتها. راح أجي إلى عنصر معين وليكن عندي هذا العنصر راح استخدمه وبنقر وبسحب وبضعه على التايم لاين. بعد ما ضفناه راح نحرك المشيرة شوي مشان يكون عندي إياه مثلا بأبعاد الفيديو أو بدقة الفيديو يلي أنا شغال عليه. إذا كان الموضوع عندك يا محتكم حسب أبعاد السيكونس اللي أنت شغال عليه، بإمكانك تنقر بمفتاح الماوس الأيمن على العنصر اللي ضفناه على التايم لاين وبتوجه إلى سكيل تو فروم سايز، يعني إعادة ضبط الأبعاد بما يتناسب مع أبعاد السيكونس اللي أنا شغال عليها.
طيب الخطوة الثانية بتوجه إلى الإيديت، وأنا محدد العنصر بتوجه إلى الإيديت. في عندي 3 خيارات أو 3 أوبشنز رح نفوت عليها. بجي إلى الأول، في عندك هون الكالر سيتنجز، إذا كل أداة الألوان المستخدمة بهذا التأثير. ثاني التكست سيتنجز، بإمكانك تتحكم بكل ما هو موجود من عرض النصوص. طبعا النص الآن موجود على الشاشة، بإمكاني استبداله من هذا المكان، وبإمكاني اختيار نوع خط له واختيار نمط للخط، ومن ثم ضبط المحاذيات بشكل كامل. الخيار الأخير هو اختيار خصائص العناصر، بإمكانك تتحكم فيه أيضا بالطريقة يلي بتناسبك. طبعا لكل شكل من هذه الأشكال اللي رح نضيفها على الفيديوهات تمام رح يكون في له إعدادات يعني فرعية خاصة فيه بما يخص موضوع الألوان والنصوص والعناصر المستخدمة. رح نجرب الآن عنصر آخر، بعمل ديليت وبتوجه إلى بروز، وبجي بختار وليكن عندي هذا العنصر تمام، فينا نستخدمه. ننقر باليمين وبتوجه الى سكيل تو فروم سايز، هذه اول خطوه عشان يكون الضبط مباشره معنا على ايش، على قدر مساحه السيكونس بالضبط او ابعاد السيكونس اللي احنا مختارينه بالضبط. المرحله الثانيه هي مرحله التعديل. بجي الى الكلر سيتنجز مباشره وابدا بتعديل اي الوان انا محتاج اني اغيرها. الامر الثاني عندي التكست، بفوت كمان، ومثل ما انا شايفين في عندي نص اول وعندي نص ثاني وعندي نص ثالث. هذا هو النص الاول والنص الثاني والنص الثالث. فيك تختار النصوص عربيه او انجليزيه، والان رح نشوف كيف رح نكتب النصوص باللغه العربيه، وعندك كل ما تحتاجه من تنسيقات النصوص. واخيرا في عندي العناصر، فيني اتحكم بمواضعها بشكل كامل لكل عنصر هو موجود على الشاشه مثل ما احنا شايفين. طيب يا احباب، عندي ملاحظه جميله جدا جدا لكيفيه الكتابه باللغه العربيه. لو جينا على سبيل المثال ونبدا بكتابه اشياء باللغه العربيه، اي عناوين باللغه العربيه، فيني اكتب مثلا حكايه شغف، وجيت نقرت بأي مكان، رح نشوف انه هو اعطاني اللغة معكوسة تماما وغير مقروءة غير مفهومة. فلذلك رح نتركه بوصف هذا الفيديو رابط لموقع بيساعدني بتحويل الكلام للغة العربية واضافته الى البرنامج بكل سهولة. رح نتوجه الى المستعرض، عندي هذا هو البرنامج، بجي بكتب النص المراد كتابته او اضافته الى برنامج ادوبي بريمير، وليكن مثل ما حكينا عندي حكاية شغف، وبجي بختار او بنقر على المفتاح فقط تحويل ونسخ بس مرة واحدة، وبرجع إلى برنامج البريمير وبجي إلى مكان كتابة النص وبلصق النص اللي قمنا بنسخه. بنقر بأي مكان رح نشوف إنه هو أعطاني كلمة حكاية شغف أو النص المراد يعني بالطريقة الاعتيادية المفهومة باللغة العربية. صف عندي موضوع تغيير نوع الخط، خلني أختار على سبيل المثال على عجل، نختار أي نوع خط، وليكن عندي مثلا التو بولد. رح نشوف تطبيق جميل للنص، فينا أتحكم بالحجم بهذا المكان، وعندي كمان البوزيشن فينا اتحكم فيه بطريقه جدا جميله. بعد ما انتهي اضع اشارات المارك ان والمارك اوت على المناطق اللي راح اعملها ريندر، اضغط مفتاح الانتر من الكيبورد لحتى ابدا بعمل ريندر للاشياء اللي انا اضفتها، وبهيك بيكون صار عندك الفيديو جاهز وفي افتتاحيه للمواضيع بطريقه جدا جميله وانتقالات والوان رائعه للغايه. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد، فتكرموا لا تنسوني من تفاعلكم والدعم، والقاكم على خير. دمتم برعاية الله، محبكم أحمد صالح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.